السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما يخصكم حتى خير. ايوا الحمد لله. ايوا مبروك عواشركم، الله يدخلوا عليكم بالهنا وزايد الرزق باش كتمنوا ان شاء الله. ايوا الحمد لله. كما كتشوفوا البنات، عندي هنايا نص لتر ديال الحليب، غادي ندير واحد الفلوبيرت. كما كتشوفوا عندي، قلت لكم هنايا نص لتر ديال الحليب، غادي ندير هاد ال flan ديال ال fraise. نتوما ديروا ال flan اللي بغيتو. غادي ندير واحد المعلقة ديال النشا، غادي نخلطو بهاد الطراب هذا باش يتخلط. من بعد ما نخلطو غادي نديرو فوق البوطه يغلى. ها هو من بعد ما درتو فوق البوطه غادي نخليه حتى يغلى وغادي نطفي عليه. من بعد ما غلى البنات غادي نكبو في هذا ال moule هذا ونخليه حتى يبرد، وغادي نديرو في الثلاجة. هو من بعد ما برد شوية غيبقى دافي وصافي، وغادي ندخلو دابا للثلاجه باش يشد راسو وصافي. كتشوفوا جبدت دابا هاد ال hachoir هادي، غادي ندير فيها هاد البسكوي هذا، هاد بيمو داير بحال اوريو، زوين زوين في المذاق ديالو. غادي نطحنهم. غادي نكبوه هنايا في هاد الزلافه، غادي نزين به. غادي نجيب مولينكس، غادي نجبد هاد، هاني جبدت هاد ال flan اللي كنت دايرة في الثلاجة من بعد ما شد راسو، غادي نكبوه هنايا في مولينكس. بسم الله. نتوما البنات الا عندكم البنان زيدوه معاه، انا ما عنديش. سلال. وغادي نطحنو. ها هو من بعد ما طحنتو نحيد هاد المولينكس، غادي نجيب هاد الكيسان. كيجي هاد ال dessert هذا بارد زوين، هاد الحال سخون. نزيد هنايا عاود هاد الشيء اللي بقى غادي نخويه هنايا. وغادي نزينوه بهاد البسكوي هذا اللي خليت هنا واحد شوية. يلا خليكم معايا من بعد ما يجمد.